لي اسمه. لا لا خلاص بشتغل. طالع على طفي دلوقتي. يعني يبين لي دي بص. يلا امسك يا سليمان صور. لا يلا يا الوقت.
شباب لسه في الاخر يا صالح لسه. يا صالح اصل الرفرف لازم يتغير. بس لا هو لازم يصير من المساعدة لحد ما تلاقي واحد براحتك. لا دي عاد، لا انا بعملها في الاخر خالص. طول شوية انت. ايه؟ الساعة شوية كده. زي نص ساعة عشان نروحوا. ايه؟ زي نص ساعة عشان نروحوا. لا خلاص اهو شوية. خلاص صفته.